السلام عليكم أصدقائي الأعزاء، كما على بالكم اليوم مساء الخير عليه اتصل بالرئيس عبد المجيد تبون، ووقع بيناتهم حوار، مكالمة هاتفية يعني. المهم هما اللي صرحوا بها، قال لك تكلموا في المجال الطاقوي وتكلموا على الزيارة اللي غادي تنعقد في مايو إلى آخره. شيء أنا باغي نقول لكم زعما تحليلي الشخصي. في أثناء المكالمة الصفقة تاع السلاح بين الجزائر وروسيا أكيد يكونوا أجلوها، مازال ما فهمتش. روسيا حاليا كي راهي مصنفة دولة مجرمة أو دولة احتلال. شكون اللي مصنفها؟ الأمم المتحدة وأمريكان وجمعية حقوق الإنسان وانت رايح. وحنا شا دخلنا؟ أي واحد يتعامل مع روسيا ويشري عليها السلاح ولا أي حاجة يعتبر هو راه يدعم في دولة مجرمة. فهمت ولا ما فهمت؟ يعني انت دروك حاليا انت راك تدعم في روسيا في حربها ضد الاوكرانيين المساكين العاقلين اللي خاطيهم المشاكل وراهم راهي حاقرتهم روسيا. فهمت كي راه صاري العالم دروك، خاطش الاحداث احيانا تحطك في موقف محرج، تولي انت الحليف تاعك وتسمع فيه. هذه بتكون تعرفها. وصح تقول لي وكيفاه مازال ما فهمتش. يديروا عليك عقوبات اقتصاديه. انت حاليا لو كان مثلا تشري سلاح على روسيا امام الملأ قدام العالم، شي يديروا لك؟ يديروا عقوبات اقتصاديه باللي نتايا راك تساعد في روسيا في حربها ضد اوكرانيين المساكين العاقلين. فهمت؟ يعني يصنفوك دوله مجرمه كيفك كي روسيا. وينجموا خاطر راهم بزاف، هذو الامم المتحده وذو محكمه العدل الدوليه وذو حقوق الانسان، ذو شكون اللي تحكم فيهم؟ امريكان هي اللي صانعه هذا الصوالح. فهمت؟ مش شو خطره واحد الجنرال امريكي بات تحاكمه محكمه العدل الدولي، نورمالمون امريكان تسلمه المحكمه باه يحاكموا. شو قالت لهم امريكان؟ قالت لهم بدك نضع عليكم عقوبات، انتم اصلا لصوص ومرتشين والى اخره. بتعرفوا بلي امريكان تحكم في المحكمه العدل الدوليه وتحكم في الامم المتحده تحكم فيهم كاع. اللي تقوله امريكان يقولوا لها سمعا وطاعا. يعني علاقتك مع روسيا حاليا كما نقولوا حنا لازم يكون عليها شويه حذر، يعني تتحسس منها. لازم دير ألف حسابك، خاطش علاه انت مصلحة بلادك سبق على اي دوله، تكون تعرف هذا الهضره. حنايا الله اعلم، هذا غير مجرد تحليل راني نقول لكم فيه. يعني التعامل في المجال الطاقه ولا في حاجه واحده اخرى هذيك الله يسهل عليك، بصح باه تشري على روسيا في هذا الظرف اللي رانا فيه واللي هي الحرب رانا فيها بين روسيا واوكرانيا وتروح تشري عليهم السلاح، واعر علينا بالبزاف. وراه تزيد تسقسي فاني كاش ولا تزيد تتبع فاني السياسه، ذاك تصيب نفس الهضره اللي نقول لك فيها حبيبي. سي خوتي تهلاو في رواق.